السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نتشارك معكم واحد الوصفة اللي هي مختلفة، وصفة ديال نزلات البرد، تخفيف السعال، مفيدة للكبار والصغار. انا صراحة ماشي هذا هو التوجه ديال القناة ديالي، لكن بما ان هذه الوصفة معتمدة عندي، مجرباها، كتنفعني مع الوليدات وكتنفعنا حتى حنايا الكبار، مفيدة جدا، ناهيك على انها كتخفف السعال ونزلات البرد الشديدة، عندها بزاف ديال الفوائد غادي نهضر لكم عليها، لانني درت واحد البحث خفيف في جوجل، وعرفت بان عندها بزاف ديال الفوائد وما نمشيوش بعيد. فالتين والزيتون مذكور في كتابنا الكريم. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تفيدكم ان شاء الله، وتابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير، وما تدوزوا حتى شي لقطه، لانه كاين شي حوايج مهمين خاصكم تعرفوهم. انا غادي نحتاج شريحه، عندي كميه ديال الشريحه نص كيلو، ناخذ صغير كيف شفتوا، الشريحه اللي هي عادي اللي كتكون مرمله بالطحين، غسلتها ونشفتها. وعندي الثوم، غادي نحتاج تقريبا راس ديال الثوم اولا راس وشويه، تقريبا راس ونص هكاك، وزيت الزيتون، كميه ديال زيت الزيتون على حسب اللي غادي نحتاجو باش غادي نطحنوا هذاك المكونات بزوج. وعلى بركه الله غادي نبدا في طريقه التحضير. اول شيء غادي نقوم به، غادي نقشر الثوم، وغادي نغتنم الفرصه ونهضر لكم على الفوائد والميزات الكثيره ديال هذه الوصفه. كنا كنعرفوا الفوائد ديال الثوم وديال زيت الزيتون والتين، لكن الفائده كتكون اكثر من اللي كيكونوا هاد المكونات مع بعضهم. من الفوائد ديال هاد الوصفه هي علاج تراكم الكوليسترول الضار، مفيد لضغط الدم، الوقاية من السرطان، تنظيم مستوى السكر، يحسن القدرة الذهنية والعقلية، يعالج اضطرابات الجهاز التنفسي، تقوية جهاز المناعة، زائد الحفاظ على النشاط والحيوية. بزاف ديال الحوايج لقيتهم زوينين على هذه الوصفة صراحة، ممكن تدخلوا لجوجل بنفسكم وتكتشفوا. وهذه الوصفه انا ما كتخطانيش، يعني كتكون عندي غالبا في وقت البرد، كتكون عندي كتنفعني مع الوليدات. كنعرفوا خصوصا في اوروبا كيكون البرد كتير، الوليدات كيكونوا في المدرسه، كيكونوا يعني سخان، درجه الحراره ما بين 25 الى 27 درجه، كيخرجوا برا كيتلاقاو مع درجتين او لا ناقص واحد، فكيضربهم البرد في البلاصه. فهاد الوصفه كتكون مفيده جدا حتى للوليدات. كاين اللي كيعمل الوصفه انها كيرقد الشريحه مع الثومه في زيت الزيتون وهما طريين، لكن الوليدات ما يمكنش لي ياكلوا لينا هاد الوصفه بحال هكا. لكن ملي كنعملوها بهذه الطريقه هذه، يعني كنطحنوها، النكهه ديال الثوم ما كتبقاش كتغبر نهائيا، كتغلب عليها المذاق ديال الشريحه، كيغلب بزاف على الثومه، وكيولي بامكان الوليدات انهم يتناولوها. اذا انا كيف شفتوا قمت بتقشير الثوم، وخديت هذيك الشريحه وحيدت ليها هذيك النباته ديالها اللي كتكون شويه قاصحه، وقسمتها على زوج باش من بعد غادي نملأها بفصوص الثوم.
كيف شفتوا انايا ديك الشريحه كامله عمرتها بهذوك الدروس ديال الثوم ودرتها في الكسكاس، وغادي نديرها تبخر. غادي نغطي عليها وغادي نخليها واحد المده ديال 25 حتى 30 دقيقه. بما كنحلوا عليها كنلقاو هذيك الشريحه طابت، يعني ولات معلكه، وهذيك الثومه حتى هي طابت. وهنا ملي كنحلوا عليها كيف شفتوا هي طابت ولات معلقه، كنجيب واحد الشوكه وكنشوفوا هذيك الثومه حتى هي كتكون طابت صافي. وغادي نزولها من فوق النار وغنخليها تبرد تماما وتسقطر من الماء. من بعد هنا فاش بردات غادي ندوز كيف شفتوا هي طريه هي والثومه. غادي ندوز نطحنها هي بزيت الزيتون وغادي نوريكم الشكل النهائي. وهنا كتشوفوا القوام ديالها كيفاش داير، كيكون على شكل مربع، والشريحه المذاق ديالها غالب على الثوم، ما كيجيش فيها مذاق الثوم نهائيا. هنا من بعد ما طحنت المكونات الثومه مع الشريحه بكميه ديال الزيت اللي هي مناسبه، كنوضعوا في واحد العلبه اللي كتكون معقمه من قبل وكتكون كتسد مزيان. كنضغطوا عليها جيدا حتى كيخرج هذاك الهواء الزائد، وكنقادوا ليها الوجه ديالها باش كيطلع عليها هذاك الزيت من الفوق. الا كان خاصه كنزيدوها شويه من الفوق باش ما كيدخلش ليها الهواء، وكنغطيوها كنحتفظوا بها كتبقى معنا مده شهر ما كتخسرش. انا هاد البواطه كتدي لي تقريبا 15-20 يوم كتقادى. كتستعمل من الاحسن في الليل باش كتعطي المفعول ديالها. نص ملعقه صغيره بالنسبه للوليدات الصغار، ملعقه بالنسبه للبالغين. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون خفيف ظريف ومفيد. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله، والى الفيديو الجاي.